أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع فضل الإصلاح بين الناس والحفاظ على الوحدة الإسلامية. إخوة الإيمان، لقد أرسل الله نبيه محمدًا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، ليجمع قلوب المؤمنين على محبة الإيمان، ويترك البغضاء والشحناء ليكونوا إخوانا متحابين. قال الله عز وجل: فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وإذا وجد بين بعضهم خصومة وشحناء فليصلحوا فيما بينهم. قال الله تعالى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. وعلى المسلمين
أن يسعوا في الإصلاح ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا. قال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقد كتب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى أبي موسى الأشعري رضي الله عنه: رد الخصوم حتى يصطلحوا، فإن فصل القضاء يورث بينهم الضغائن. إخوة الإيمان، وإن الخصومة تمنع نزول المغفرة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء، فيقال: أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا. رواه مسلم في صحيحه. إخوة الإيمان، ولقد اهتم الإسلام بالإصلاح اهتماما بالغا، فيفوق أجر المصلح بين الناس أجر الصلاة والصيام والصدقة. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، وفساد ذات البين هي الحالقة، أي تحلق الدين. رواه أبو داود، والحديث في صحيح أبي داود. إخوة الإيمان، ومن حرص الإسلام على الإصلاح بين الناس فقد أجاز الكذب للإصلاح بين الناس. فعن أم كلثوم بنت عقبة رضي الله عنها أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فيقول خيرا أو ينمي خيرا. فيجوز للمصلح بين الناس أن ينفي بالأقوال السيئة بين المتخاصمين وينسب إلى كل منهما الأقوال الحسنة، فيقول: فلان يسلم عليك، وفلان ما يقول فيك إلا خيرا. إخوة الإيمان، إن أطيب عيش في هذه الحياة أن تراقب الله عز وجل، وألا يكون بينك وبين أخيك شحناء. فإذا حصل شيء وجاء إليك أخوك معتذرا فاقبل معذرته ببشر وطلاقة، بل بادر أنت بنفسك أن تصلح بينك وبين أخيك. وقد قال أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه: أعقل الناس أعذرهم لهم. وقد قال الحسن بن علي رضي الله عنه: لو سبني أحد في أذني هذه واعتذرني في أذني هذه لقبلت معذرته. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، من المهم جدا أخي المسلم إذا علمت أن بينك وبين أخيك أو بين إخوانك أو أقربائك أو أصدقائك شحناء وبغضاء، فحاول أن تبذل جهدك للإصلاح فيما بينهم. ولنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر
بأن أهل قباء اقتتلوا حتى تراموا بالحجارة، فقال صلى الله عليه وسلم لأصحابه: اذهبوا بنا نصلح بينهم. إخوة الإيمان، نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.